سلام البنات، كي راكو؟ لاباس؟ غاية بخير ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. على بالي هذه غيبه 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 طويلة غيبناها، الله غالب، اسمحوا لي كانوا عندي ظروف على بها ما كنتش نبان. اليوم ان شاء الله راح ندير لكم برقوق وزبيب طاجين الحلو تاع ناس مغنيه. درته كنت عند حبيبتي ودرته في دارها، قالت لي ديريه لي، درته لها. راح نبداو بالمقادير. عندي هنايا الزبيب، وعندي هنايا الزبيب يكون شوية ناشف، ولا ما عندكش زبيب ديري مشماش. وعندي برقوق، وعندي وحده نجمه، وحده قرفه، عود قرفه، عندي كاس سكر، وعندي هنايا شوية لحم تاع خروف، وعندي هنايا دهان وشوية ملح وشوية تاع فلفل اسود. وهنايا البصله راح نقبض عود نوار ولا قرنفل ونغرسوه في البصله، يعطينا واحد البنه واحد الريحة هايلة بزاف. والبصله من تحت ما تخسرناش، لاخاطرش راح نديروها كما حنا نقولوا وافيه وافيه، ولا نفوروها ونديروا الماء تاعها. انا راح نديرها هكاك وافيه ان شاء الله. كما راكم تشوفوا راني نغرس بالعود النوار ولا عود القرنفل، راني نديره في البصله تاعنا. كنت قصصتها وغسلتها ونقيتها وغرست فيها عود النوار تاعنا. كما قلت لكم عندي هنايا، سمحوا لي الفيديو الهضرة السابقة، الفيديو الله غالب الحسرة، عندي 80 ولادي ولاد صاحبتي وكاع ما كاش كاع كيفاه تستغلوا تتفرجوا الفيديو. اللهم نقلع الصوت ونخدم بالهضره تاعي. هنايا درت قرصة تاع الملح ودرت الدهان، مع قلت لكم الدهان راني دايرة فيه شوية فلفله كحلة، راح نديرهم خلي داك الدهان يذوب، اللي يذوب لنا داك الدهان. وراح ندير شوية تاع الزيت، مغرفه تاع الزيت مع مغرفه تاع الزيت. ما نبغيش انا يجي مقدم بزاف فيه ليدام، لا بها نسيي نديره كما حنا نقولوا ناقص الدهان مع الزيت بزاف، خاطر مازال راح نديرو اللحم وكاع. راح شوية راح نديرو البصله. كما قلت لكم بصله تبغيو تفوروها تبغيو تخليوها هكاك وافيه، انا درتها وافيه باش تطلق لي ديك البنه تاع البصله مع داك عود القرنفل. هنايا عندي شوية تاع اللحم تاع خروف درته، راح نقليهم مع ديك البصله هكاك وافيه، ومع ديك مغرفه تاع الزيت ومغرفه تاع الدهان. قلوهم مليح حتى يتقلاو لنا، نزيد نقلبهم كما هكا باش يدخل لهم الطياب. نتوما ما عندكمش ديروا دجاج، ما كاش دجاج ممكن ما ديروش كاع كامل، ماشي شرط غير اللحم تاع الدجاج ولا اللحم تاع خروف ولا. هنا قدرتهم بشوية تاع الماء يكون دافي voilà، وراح نخليهم يطيبوا. نزيد نقيس عليه نجمه وعود تاع قرفه، نغلق عليهم ونخليهم يطيبوا لنا. هنايا راح نقيس الزبيب. ثم الزبيب عينكم ميزانكم، تبغوا تجيبوا داك الغليظ تبغوا تجيبوا داك الرقيق. ونزيد هنايا البرقوق تاعي. البرقوق كاين اللي فورة وكاين اللي ديرة هكاك. انايا درت هذا عندي رطب وطري، غسلته بماء شوية سخون ودرته. نتوما عينكم ميزانكم كما تبغيو نتوما ديروا. هنايا زعما راني نهضر لكم نقول لكم زعما ديروا، تبغيو تغسلوه تبغيو تخليوه هكاك. انا عندي شوية طري. وهنايا راح نديرو السكر، راح يجي بنين بزاف بزاف بزاف. واحد البرقوق واش نقول لكم هايل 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 هايل. هنايا درت السكر كما قلت لكم، انا عندي كاس كبير تاع ليموناد تاع السكر، راح نحركو دوك راح يذوب لنا داك السكر، يذوب لنا مع الاخر ويدخل الحلاوة، يطلق ديك العقوديه تاعه، راح يجيب بنه بنه. راني نقول لكم يا البنات بنته تذوب في الفم. خليوه هكا يطبخ مليح يغلي حتى ينشف لنا شوية هكا. كينشف لنا كما هكا، شوفوا كي راه خاتر، شوفوا منا تعرفي باللي الروا تاعه راهو خاتر. شوفوا عاقد، كي تشوفيه كما هكا سماله راه طايب لك وراه ما شاء الله. هنا راح ندير له شوية تاع مغرفه تاع مازهر، درت له مغرفه تاع مازهر. شوفوا شوفوا يا الله ديك الريحة، وش نقول لكم يا البنات، مازال هالريحه لدروك، والله مازال هالريحه في الدار، دور تحت القرفه وريحه المازهر وريحه. هنا من بعد ما كنت كملته، شوفوا البنات زينتها بحبه تاع اناناس كانت عندي وعدت على القرفه، جا هايل. وشوية جلجلان، دريو عليه جلجلان ولا برقوق، عفوا ولا قوقه ولا لوز اللي عندكم. انا كان عندي هنايا شوية لوز effilé، درت شوية لوز effilé. نتوما اللي عندكم يبقى اختياري، اللي عندكم ديروه، ماشي انا كان عندي، كان عند صاحبتي هذاك الموجود عندها درناه. كما كنتوا تشوفوا البنات جا هايل هايل هايل، وبنه رائعة وروعه روعه روعه. عشان نقول لكم خياتي، دوك ما لي غير نقول لكم تهلاو لي في روحكم، ومرحبا باللي دخلوا جدد، وراح نوليو ان شاء الله بقوة بقوة بقوة. معكم ام ساره تسنيم، تهلاو لي في روحكم، مع السلامة، نتلاقاو في فيديو.